حال كل أم في أيام المدرسة. وكمان في أمهات أبطال بيعملوا أكتر مني مليون مرة وأكتر مني بمراحل. بس أنا حبيت أنقل لكم يومي من أول ما بنبدأ من 6 صباحا لنهاية اليوم، وأحيانا كمان بختصر لكم علشان ما تزهقوش. كل سنة وانتم طيبين. طبعا أولادنا اليومين دول كانوا في امتحانات الشهر، واليوم بيكون مضغوط جدا، ولكن لازم طبعا نجمد كده وربنا يقوينا ونعدي اليوم كله من أوله لآخره. قبل اي حاجه، صباحكم فل وصباحكم عسل. صحيت الاولاد خلاص يلبسوا، دخلت على المطبخ وحيرة كل الامهات في اللانش بوكس. لو عملنا لهم ايه؟ لازم بيرجعوا بالسندوتشات. حاولت اجدد كتير جدا، يوم ياكلوا يوم يسيبوا، ولكن هنعمل ايه؟ لازم طبعا نجدد لهم ونعمل لهم حاجه جميله وتفتح نفسهم اثناء اليوم الدراسي. النهارده كده دخلت المطبخ، حبيت ان انا اصبح عليكم قبل اي حاجه، وقلت هجدد لهم شويه. زهقوا من الجبن، زهقوا من البيض، زهقوا من البانيه. جبت النهارده كده عيش سوري صابح من السوبر ماركت. وحمرت بطاطس، البطاطس الجاهزه على التحمير على طول. لان هم بيفضلوها كتير جدا في السندوتشات عن العاديه. وقلت هعمل لهم سندوتشات بطاطس سوري، واحلى ومتكلفه كمان اكتر من العاديه اللي بنجيبها من المطاعم السوري. طبعا كلنا عارفين السندوتش بيكون فيه شويه بطاطس ومفيش فيه موتزاريلا، حاطين لك كده من البدايه ومن النهايه، ومن النص فاضي وبمبلغ وقدره. على ايه؟ انا معرفش، ده في النهايه حتى سندوتش بطاطس. قلت اعمل لهم سندوتشات سخنه كده زي ما انتوا شايفين. حطيت البطاطس، شويه كاتشب او حسب الصوصات اللي اولادكم بيحبوها، مش هينفع طبعا توميه في المدرسه. ونزلت بشويه موتزاريلا. اولادي بيحبوا التوميه جدا، ولكن مش هتنفع طبعا على الصبح، لازم نراعي ان ده سندوتش رايح المدرسه. وانا بصراحه اليومين اللي فاتوا كنت مقصره معاهم جدا، يعني كنت ممكن اقوم يدوب اقلي بيض، يدوب جبنه وشيبسي. النفسيه مش تمام، ولكن هم ملهمش ذنب زي ما قلت لكم. لازم نجمد كده ونعمل لاولادنا كل حاجه. نادرا لما بجيب عيش سوري حلو كده زي ده، بصراحه ده كان كويس جدا ما شاء الله يعني. كنت جايباه تقريبا من وكاله المنصوره، هبقى انزل لكم اسمه لو حابين ان انتوا تعرفوا. وحشني جدا يومي معاكم، ووحشني قوي قوي ان انا اشارككم يومي. بجد والله وحشتوني ان انا اجيب لكم اليوم من البدايه للنهايه. ولكن اعذروني، خلال اليومين اللي فاتوا كنت ممكن بنزل لكم فيديوهات متصوره من فتره، ولكن ان شاء الله اليومين الجايين هنزل لكم اليوم بيومه. ودعواتكم كده ليا اجمد، واقدر ان انا اكمل واقف على رجليا، و افضل كده دايما معاكم، وتفضلوا دايما منوريني بتعليقاتكم بكلامكم الجميل. انتوا بجد بتشجعوني جدا والله، وبتفرقوا معايا. بطلب بقى من كل اللي بيتابعني ووصل لحد هنا في الفيديو يحط لايك ويدعي لي دعوه حلوه، ويا ريت كلنا نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام في التعليقات. ومستنيه متابعتكم لقناه اليوتيوب علشان هينزل عليها حاجات جديده جدا. هنا حمصته على البوتاجاز تحميصه كده، او على اي جريل زي ما تحبي. لو عندك شوايه كهرباء اوكي، دهنه زيت كده واديله تحميصه من الناحيه دي ومن الناحيه دي، هيخلي معاكي شايفه الجبنه بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، جميله جدا. وسندوتشات جميله وسخنه. هي سندوتشات بطاطس عاديه، بس بدل ما تحطي حشوه البطاطس العاديه اعملي افتكاسه كده، هتنقل معاكي السندوتش في حته تانية خالص. والاولاد بيكونوا مبسوطين، بس والله يرجعوا لي برضو بيها في نفس اليوم. انا مش عارفه والله اعمل ايه يا جماعه، ولكن مش هيجيلي قلب ابدا انهم ينزلوا من غير اي حاجه. لان اولادي، واكيد ده حال كل الاولاد، مش بيحبوا ابدا يفطروا الصبح. ما اعرفش ليه. يعني احنا كنا زمان امهاتنا يعملوا لنا الحليب بيفطرونا الصبح حتى لو اي حاجه خفيفه. اولادي اليومين دول لا، حطت لهم بقى الكاتشب اللي بيحبوه والحليب بتاعهم مع الميه، ورحت جري وديتهم المدرسه. كالعاده بقى واحنا راجعين، ما عملتش انا الحركه دي من زمان قوي. وحشتني ان انا وانا راجعه الصبح لازم كده نجيب سندوتشات فول وطعميه. طعميه سخنه على الصبح ريحتها في حته تانية. انا عايزه اقول لكم والله الولاد دول فقريه يعني. انا بقول لهم يلا يا ولاد كده بلاش اعمل لكم النهارده سندوتشات، واحنا نازلين نعدي على المطعم نجيب شويه سندوتشات سخنه. قالوا لي لا يا ماما. حد يقول الطعميه الجميله اللي زي البرجر ديت لا، ولا حد يقول سندوتشات الفول لا. دي طعميه بقى بالتحابيش كده وشطه حراقه، مقليه زي ما انتوا شايفين، وحاجات تفتح النفس. قالوا لي لا مش عايزين فول وطعميه. مش فاهمه بصراحه يعني، دي حاجات كده مفيش حد يقول لها لا. شايفين الفول ما شاء الله، شويه سندوتشات كده تستاهل بقكم، اتفضلوا معانا. هنفطر طبعا ونخلص، ولسه ورانا غدا، ولسه ورانا اليوم طويل. تعالوا هنا، انتوا رايحين فين؟ احنا لازم نجهز بقى غدا للولاد اللي راحوا المدرسه.
هنعمل برضو اكله. مفيش طبعا احسن من اكل امهاتنا بتاع زمان، والله العظيم. ولا بقى الافتكاسات بتاعتهم بتاعت ولاد اليومين دول، اي نعم بنعمل لهم كل حاجه، بس لازم كده نرجع لايام زمان شويه. شويه لحمه مسلوقه، شويه لسان عصفور وخضار مع شويه رز بالشعريه، اكله جميله كده وطيبه وتدفي في الجو اللي احنا دخلنا فيه ده. بعد ما فطرت وخلصت، حلة سخنة على نار زي ما انتوا شايفين وفيها زيت. نزلت باللحمة بتاعتي، لازم الحلة تكون سخنة جامد تدخن كده زي ما انتوا شايفين. ورق بقى لورا ومستكة وحبهان، 7 بهارات، فلفل اسود. بصي على طرف المعلقة شوية قرفة صغيرين، وادعيلي. وده عصير طبعا ملناش دعوة بيه، كنت بشربه. ونزلت ببصلاية، ولو عندك جزر تمام، حلو قوي قوي قوي. حمرت اللحمه كويس جدا، زي كده ما كنت بوريكوا ارضيه الحله تكرمل معايا، علشان لون الشوربه يبقى جميل، ما يبقاش فاتح. انا احب لون الشوربه معتدل. ونقلتها على البوتاجاز التاني، علشان اللحمه هي اكتر حاجه بتاخد وقت، فدي اول حاجه تبدأي فيها. حاولي كده ما تقفيش في المطبخ كتير، اختصري الحاجه اللي هتاخد وقت ولعي عليها الاول. ما تطلعيش مثلا تنشري وتعملي اللي وراكي وترجعي تطبخي. ارفعي اللحمه الاول على البوتاجاز، خليها تعيش حياتها، كده الامور كلها هتمشي معاكي تمام. التسبيكه بتاعتنا اللي انا معوداكوا عليها، بصلايه كبيره مفرومه ناعم، ونزلت عليها بمعلقه توم مفرومه، هتخلي معاكي البسله تحفه. ونزلت بمعلقتين من الصلصه. بصراحه انا كان عندي انواع كتير من الخضار، ولكن انا بقى بقلب كده في الفريزر بتاعي، لقيت كل سنه وانتوا طيبين اخر كيس بسله وجزر كان عندي. قلت لا خلاص بقى، تعالى ده البسله الجديده خلاص قربت تظهر. وكده بصراحه البسله كتر الف خيرها، عملت اللي عليها معايا. قلت يلا بينا بقى ننزل باخر كيس بسله. في ناس بتنزلها تتشوح مع البصله، انا ما احبش الخطوه دي، ومنزلاها متلجه كده زي ما انتوا شايفين، هتفضل خضره معاكم وشكلها جميل. نزلت بالبطاطس المكعبات زي ما انتوا شايفين، بحبها قوي عليها، وماما الله يرحمها معوداني عليها. ونزلت هنا بشويه مرقه لحمه، الله بقى هتخلي معاكي الخضار كده واخد من طعم اللحم. واللحمه هنا كانت اتسلقت 3/4 سوا. نزليها كده تاخد الغلوه الاخيره مع شويه شوربه، وادعيلي هتاكلي احلى شويه خضار. مع البهارات بقى بتاعتها، ملح وفلفل وكمون وبابريكا وشويه قرفه. كالعاده انا دايما احط على البسله شويه قرفه، وعلى خلطه المحشي شويه قرفه. خليكوا بقى حافظين ومتابعين معايا. ولعنا على الاكل بتاعنا. انا هنا كده خلاص بحس براحه نفسيه. بصراحه انا اليومين اللي فاتوا، إيه الحمد لله على كل حال، الحمد لله. نفسيتي مش يعني واصله لدرجه ان انا مش عايزه حتى افتح البلكونه، مش عايزه حتى اطلع انشر بره. عندي منشر داخلي للظروف المطر ولو في اي ظروف، انا كنت بفتح المنشر الداخلي ده جوه الشقه وبنشر عليه. مش عايزه حتى اطلع في النور، مش عايزه افتح البلكونه، مش عايزه اعمل اي حاجه والله. النهارده كده قاومت وجيت على نفسي، كنت غاسله ملايات وفرش وهدوم، وقلت لحد امتى؟ طيب الاولاد ذنبهم ايه؟ واللي في البيت ذنبهم ايه؟ وانا نفسي زي ما انتوا شايفين، يعني انا حاسه ان انا ما شفتش نور ربنا ده من زمان جدا والله. اتشجعت، طلعت البلكونه، اديت مسحه كويسه للمناشر، وبحاول اقاوم والله واصور علشان بس اتواصل معاكم. وبدات ان انا انشر. البلكونات ما اقولكوش، يعني انا مقصره فيها جدا بسبب ان انا ما بخرجش فيها. يمكن ايام الاجازه الولاد ممكن يطلعوا العصر يقعدوا، ممكن نطلع بالليل نقعد شويه، ولكن يوم الدراسه مفيش مجال ابدا انكم تخرجوا البلكونه. زائد كمان زي ما قلت لكم ان انا ما كنتش بنشر فيها، يعني قافله جدا على نفسي، انا حتى تليفوناتي ممكن ما بردش عليها. الحمد لله على كل حال، دعواتكم كده اجمد شويه، وان شاء الله انزل لكم بروتينات حلوه جدا الفتره الجايه. انتوا اللي بتشجعوني صدقوني. انا من غير يمكن القناه دي وتواصلي معاكم وتعليقاتكم، انا كنت بقيت في حته تانية خالص، يعني كنت وصلت لحاله وحشه. بس بتشجع وبقوم اصور علشانكم، وببقى سعيده جدا جدا بكلامكم الحلو ليا. بحس هنا كده براحه نفسيه وباطمئنان لما بكون ولعت خلاص على الاكل وجهزته. احس كده ان انا بدات ادخل في منطقه الامان زي ما بيقولوا. هنا كنا لسه بدري جدا. الشغل البدري، زي ما بيقولوا كده الشغل البدرية مقضية، ده مثل. يعني الوقت اللي بتاع الصبح ده لما بتعملي فيه شغلك، كل حاجة بتخلص بسرعة، واليوم بيبقى فيه بركة، وبتلاقي وقت انك تعملي اي حاجة. تكلمي حد في التليفون ما طمنتيش عليه من زمان، لو محتاجة اي طلبات تنزلي تجيبيها، بتلاقي وقت لنفسك والله، حتى لو هتستريحي شوية. انا هنا بنشر طبعا
حاجة ورا التانية ورا التالتة. وبصراحة صحياني بدري ده شجعني ان انا اعمل حاجات تانية. انا كنت ناوية ان انا انشر ويا دوب ادخل اريح شوية لحد ما الاكل يخلص، ولكن قلت لا، انا لازم استغل الفرصة دي. استغل ايه؟ هتشوفوا دلوقتي بقى. اللي وصل هنا زي ما قلت لكم يصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. شايفين البلكونه؟ شكلها بشع والله يا جماعه، انا عمري في حياتي ما سبتها توصل للحاله دي. تراب بقى ما اقولكوش، وما بخرجش خالص، وقافله على نفسي، وبنشر حتى جوه البيت. جبت بقى كاتل ميه سخنه كده زي ما انتوا شايفين، وشويه كلور الوان وشويه مسحوق تاني، وقلت لازم ادعك البلكونه دعكه كويسه جدا، انا عايزه اخليها بتبرق. ده جناح بس من البلكونه، في جناح تاني. البلكونه دي كبيره جدا وطويله، يعني انا في ورايا جزء اكبر من ده، ولكن انا بختصر ودايما بصور لكم الجزء ده. غسلتها غسله محترمه وعقمتها في النهايه بمسحه ديتول وخليتها زي الفل، وفرشت كده مفارش من بتاعه السفره، ورصيت بقى الزرع بتاعي. انا وريته لكم قبل كده، ليتشي ودراجون فروت وسنيك فروت، وزرعت كمان قشطه ان شاء الله لما تكبر شويه اوريها لكم. البلكونه بقت جميله جدا، بقى شكلها مريح قوي. وقفلت هنا الستاير، وحقيقي ما بقتش عايزه ادخل منها، يعني انا كده بقيت مستريحه. هنا الاكل بتاعي بسم الله ما شاء الله كان خلاص استوى. البسله اخدت من طعم اللحمه لما نزلناها فيها اخر غلوه، مع مرقه اللحمه اللي نزلنا عليها برضو ما اقولكوش. والجو ده، واولادنا عايزين شويه لسان عصفور، وسايبه هنا شويه لحمه مسلوقه علشان في ناس مش بتحبها في الخضار. اظن مفيش اجمل من كده، اكله جميله كده اولادنا يرجعوا من المدرسه يلاقوها. ربنا يا رب يخليكم لاولادكم ويخلي اولادكم ليكم. وشويه رز بالشعريه مفلفل، اكيد الشكل واضح. شميتوا الريحه ولا لسه؟ هنا الولاد ربنا يبارك فيهم ويحميهم كانوا جم من المدرسه، اخدوا دش غيروا، ورايحين فين؟ رايحين الدرس يا جماعه. طب ليه مش بيروحوا لوحدهم؟ انا بخاف عليهم، انا بصراحه بخاف عليهم جدا. خلصت اللي ورايا ولبست، وقلت انزل جري اوديهم الدرس. وكالعاده وكل الامهات كده لازم انسى اي حاجه وانا نازله. يعني انا اكتشفت ان انا نسيت التليفونات بتاعتي اصلا، ولازم ارجع عشان اخدها. ربنا يا رب يبارك في اولادكم جميعا. رجعنا من الدرس، نغرف بقى وناكل. وده كان يومنا يا حبايبي. قولوا لي ايه رايكم، وتحبوا اعمل لكم روتينات ايه الايام الجايه؟ شايفين الاكل بسم الله ما شاء الله، بسله خضرة وكانها والله لسه جايه من السوق. اشوفكم ان شاء الله في روتين جديد، ودعواتكم، بحبكم جدا جدا، والسلام عليكم.